السلام عليكم، ازيكم يا شباب؟ ايه الاخبار؟ عاملين ايه؟ دي تول بسيطه كنت عملتها باستخدام جوجل بيلد. طبعا باستخدام الذكاء الصناعي للتعديل على الصور والحاجات دي. طبعا كمصممين بتواجهنا احيانا مشكله النسخ المدفوعه سواء من برامج ادوبي او غيره، اللي هي فيها الجنريتيف فيل وفيها ان انت بترفع جوده الصوره وتضيف عناصر معينه من غير الهيدك اللي كان في الاول. فالموضوع بقى لطيف جدا في النسخ المدفوعه مثلا من فوتوشوب او كده، لكن عندنا ممكن دلوقتي بقى الذكاء الصناعي ان احنا نعمل الكلام ده من غير ما نستخدم اي برنامج من برامج التصميم. طيب التول دي انا عملتها باستخدام جوجل اي اي ستوديو. تقدر توصل له لو انت حبيت تعمل اي تول او اي فكره برمجيه مثلا حبيت تعملها بنفسك. ممكن تدخل هنا على جوجل اي اي ستوديو. هنا بيقول لك اكتب الفكره بتاعتك، تقدر تقول له بقى اعمل لي برنامج بالشكل الفلاني وضيف لي البوتنز الكذا وكل التفاصيل اللي انت عايزها. اوكي، فده ببساطه الطريقه اللي انا استخدمتها في عمل التول بتاعتي. طيب خلينا نرجع بقى للتول نفسها. اللينك هتلاقيه في الديسكريبشن. مجرد ما بتضيفه هنا بتحطه مثلا في شريط المتصفح عندك وبتدوس انتر، بيروح فاتح لك الواجهه دي، او يقول لك اديني بيرميشن ان انا افتح الجوجل درايف، او بيقول لك ان التول دي من مصدر مش انت اللي عاملها، يعني من مصدر اخر، فهل انت تثق فيه؟ وادي لي كونفirmation، فبتقول له اوكي. المهم يعني في كل الاحوال لو ادالك النوتيفيكيشن دي بتقول له اوكي، فبيفتح معاك التول بالشكل ده. التول واجهه بسيطه جدا. حبيت ان انا اعملها بالعربي عشان تبقى سهله لكل الناس. هقول له هنا اختار ملف. في عندي مجموعه من الصور عايز اجرب عليها. طيب عندنا مثلا اول حاجه صوره البيبي اللطيف ده، حاجه زي كده. مجرد ما ضفت الصوره ظهرت لي الادوات بتاعتي. هنا في عندي تحسين الدقه وفي تلوين وفي ترميم وفي الملء الذكي او الفيل جنريتيف. فاول حاجه طبعا الصوره عندي متبهدله، فهقول له اول حاجه انا عايز اعمل ترميم للصوره، وهقول له ابدا التحسين. بياخد ثواني كده يحمل معاك. يعني احنا مش هنوقف التسجيل ولا حاجه، هنشوف مده التحميل. بص يعني ما كملش يمكن 10 ثواني ولا حاجه. بص الفرق رهيب، يعني عشان كنت تعمل الكلام ده على الفوتوشوب ولا حاجه يعني فرق عظيم جدا. هنقول له اعتماد او اوكي عشان يعتمد لي التعديل ده. في عندي طبعا الزرار بتاع التراجع او الاندو لو انا حابب ان انا مثلا النتيجه مش عجباني وعايزه يعمل اعاده بناء او الكلام ده، لكن انا هنا الدنيا حلوه جدا. هقول له اعتماد، وهقول له بعد كده اعمل لي تحسين دقه، ويبدا التحسين. هيرفع لي جوده الصوره وحجمها، ويحسن لي يعني لو في اي مثلا نغمشه او حاجه او اي مشاكل في الصوره هيبدا يعالج الكلام ده بكل سهوله وفي خلال ثواني. طيب بص كده هتلاقي يمكن مش واضحة معاكم أوي في التسجيل لكن هي واضحة هنا. يعني في نعومة في الصورة الجديدة عن القديمة، في بعض الحاجات في الملابس اتظبطت. هقول له اوكي اعتماد واعمل لي مثلا تلوين للكلام ده. ممكن يعني نشوف التلوين ده هيظبط ولا ايه. بص هنا التلوين، بص الجمال يعني حلوة قوي، نتيجة حلوة قوي. هقول له اعتماد. ممكن بقى ابدا العب في الصوره، مثلا اغير الملابس، اغير الطاقيه دي اللي لابسها، اعمل فيها اي حاجه باستخدام الملء الذكي او الجنريتيف فيل. مجرد ما بضغط عليها كده بيظهر لي التاب دي. هقول له مثلا استبدل. هكتب له بالعربي ودي احلى حاجه ان هو ياخد الاوامر بالعربي. استبدل الملابس بمثلا بملابس صوف لونها احمر، بها مثلا غزلان لونها ابيض. واستبدل الطاقية او الكاب او الايس كاب، استبدل الطاقية بطاقية لونها احمر صوف، وعليها برضو نقول له مثلا وعليها عصافير لونها ابيض.
ومحتاج او ممكن ايه نقول له وخلي صورة او خلي جسم الطفل كامل. نشوف كده هيطلع. هاخد كوبي من الكلام ده تحسبا لو هنج ولا حاجة يبقى النص معايا يعني. اقول له ابدأ التحسين. طبعا وارد ان هو يهنج او ان هو يدي لك خطأ في الصورة ويعمل الحسابات بتاعته، بس ما بيبدأش من الاول يعني، بيبدأ لك من النقطة اللي انت وقفت عندها. بص الجمال بقى. بص عمل لك ايه. طبعا صورة جميلة جدا. ممكن اعمل له برضو او اقول له اعمل لي زوم اوت اكتر واظهر لي الصورة بالكامل للرجلين دي، او حطه مثلا في جو شتوي، استبدل لي الخلفية، صغر لي حجم الحاجات اللي هي الغزلان دي، خليها باترن حجمها اصغر. تفاصيل كتير. كل اللي انا عايزه ممكن اديله ديسكريبشن. فانا عايزك تتخيل ان صورة مثلا شكلها كده يعني. بص خلي بالك حجمها صغير قوي يعني. بص هنا لو رجعنا مثلا يعني، دي حجم الصورة هنا 225 في 224. لو جينا هنا مثلا الصورة بعد ما حسناها هقول له اعتماد اوكي واعمل لها تحميل. خلاص انا كده خلصت تحميل اهي. وهقول له افتح لي الصورة دي. بص حجمها. لو جيت هنا مثلا اقول له، او لو جيت هنا يعني ما مش محتاج ان انا افتح السيتنجز، ممكن هنا من تحت هلاقيها 1024 في 1024. بص دقة التفاصيل وجمال الصورة يعني حاجة عظيمة جدا. طيب ايه اللي ممكن نعمله تاني؟ طبعا يعني دي الحاجات كلها اللي موجودة معانا. في عندك الاندو والتحميل واعادة تعيين، ده بيعمل لك ريسيت خلاص كأنك بتبدأ صورة جديدة. ممكن نعمل كده اعادة تعيين ونختار ملف تاني. حاجة عندنا صورة مثلا زي الصورة دي برضو صورة من النت يعني. برضو لو رجعنا كده هتلاقي حجمها صغير قوي. 388 في 276 بكسل. حجمها 23 كيلو بايت يعني حاجة صغيرة جدا. ممكن نقول له تحسين الدقة وابدأ التحسين. بص كده الفرق حاجة رهيبة جدا. نقول له اعتماد ويعمل لي تلوين برضو. ابدأ التحسين. بص كده يعني فرق كبير جدا جدا جدا. لو قلنا له كده اعتماد اوكي وتحميل، حمل الصورة دي وهفتحها كده اشوف حجمها بقى كام. بص حتى حجمها على الشاشة الكبيرة يعني حجمها هنا 1184 في 684. مقارنة باللي احنا كنا فاتحينها اهي اللي هي الصورة الأصلية. خلينا نرجع لها تاني. يعني بص حجمها 388 في 276 يعني تقريبا عملها 4 أضعاف. طيب ايه تاني ممكن نعمله؟ ممكن عندي مثلا يعني انا من شويه كنت عامل تطبيق ان التمثال ده يعني ممكن يخلينا كده نعمله سريعا مع بعض. اقول له تعالى لي كده ماشي اعادة تعيين وهات لي التمثال ده. هغير بقى الماتيريال بتاعته يعني التمثال ده حجري، فهقول له على طول ملء ذكي وغير الماتيريال لماتيريال ذهبية، او غير الخامة بقى لخامة ذهبية للتمثال. ونقول له ابدأ التحسين كده ونشوف النتيجة. بص كده هنا بس يعني العيون مش مظبوطة، فممكن نجرب مرة تانية. هنقول له تراجع ونقول له مثلا يعني ممكن نغير كده نقول له ايه للتمثال مع الحفاظ على
العيون وملامح الوجه. نجرب، وهاخد الكلام ده نسخ برضو وهقول له ابدأ التحسين. طيب حلو، النتيجة دي افضل، جميل جدا. هقول له اعتماد، اوكي. هقول له بقى اضيف تمثال للصالة الرئيسية في المتحف المصري الجديد مثلا. هو بقى بيتخيل بقى، بيشيل لك الخلفية دي المفروض ان هو ويحط التمثال ويحطه بالابعاد المتناسبة مع الاضاءة مع الظلال مع الكلام ده كله. بس يعني خلينا كده نشوف النتيجة اللي هيطلعها لنا. طبعا كل مرة بيطلع لك نتيجة مختلفة، يعني ممكن انا لو جربت على نفس الصورة وجيت اجرب تاني الاقي نتيجة مختلفة شوية. ف ده طبيعي في الاي اي، لان هو كل مرة بيتخيل الدنيا يعني. بص هنا حطها متكبرة طبعا، دي مش الصورة، هو حط لك بقى رجلين بدل ما كان قاعد القعدة بتاعته. فلا ممكن اقول له ايه، غير يعني مثلا، حافظ على ابعاد الصورة، حافظ على نفس الجلسة، اعمل لي زوم ان، شيل الناس دي. يعني ممكن اعمل تفصيل زي ما انا عايز، بس ايه خلاص دي انت تبقى تجرب في حاجات زي كده براحتك عشان ما نطولش وقت الدرس. طيب هقول له كده مثلا اعادة تعيين. خلاص لو الدنيا تمام زي ما قلنا بعمل اعتماد وبعمل لها تحميل. اعادة تعيين، هجرب حاجة تاني. ممكن بقى اللي في الصور الشخصية، يعني عندي صورة كده مثلا عايز ألبسها بدلة. أقول له مثلا آه، خليه دي، يعني ايه، دي صورة كده ليه بتيشيرت، خليه يلبس بدلة كحلي مثلا، فورمال. لو أنا عايز صورة مثلا لشغل ولا حاجة، أجرب بقى وينظر للكاميرا. طيب البدلة حلوة قوي. هو ما عملش النظر للكاميرا يعني. ممكن نقول له اعمل ايه بقى، نقول له اعتماد، نشوف كده نجرب، نجعله خليها مواجه مثلا للكاميرا ونجرب نشوف يعني هيدينا النتيجة اللي احنا عايزينها ولا لا. طيب هو تقريبا ما عدلش فيها حاجة، وعدل في الوش نفسه او ظبط في ملامح الوش، يعني عمل الصورة نعم. ما علينا يعني، ممكن نجرب كده ايه، ممكن نديله ديسكريبشن تاني او نقول له اوكي اعتماد، قال له مواجه للكاميرا، صورة فورمال مثلا. خلي بالك في حاجات بيبقى عليها قيود، يعني مثلا ممكن تيجي تشيل علامة مائية، فتلاقي ممكن يشتغل او ما يشتغلش. يعني انا جربته في العلامات المائية لقيت شغال كويس، بس احيانا ممكن يجي معاك كده. طيب هي مش ظابطة حكاية مواجهة للكاميرا دي، ممكن نجربها في صور تانية. ما علينا يعني، ممكن تجرب، ممكن تظبط معاك. وليكن كده يعني انا الصورة شايف ان هي لطيفة، بس شايف ان دي احلى من دي يعني. دي قريبة كده ولطيفة، فهقول له تراجع، خلينا على الأولانية وأعمل لها تحميل. حلو جدا. طيب خلينا نجرب في صورة تانية، نقول له إعادة تعيين واختار ملف. والناس بقى اللي بتشتغل زي حالاتنا كده في الانتيريور وفي ال 3 دي والاظهار المعماري والكلام ده، في حاجات جميله جدا ممكن تعملها. عندي صوره هنا زي دي وجبتها بعلامه مائيه، وهجرب اقول له شيل لي العلامه المائيه. دي غرفه فارغه، هنجرب بقى ايه، نفرشها. بص كده العلامه المائيه، بص قبل وبعد، حاجه عظمه. طبعا هنا بص سايب لك سنه هنا ممكن اقول له احذف العلامه المائيه تاني ويعدي لي عليهم، او ممكن الكلام ده لو انا حابب ان انا اظبطه على الفوتوشوب، او لو مش باين معايا والدنيا تمام
خلاص كده انا شايف انها نتيجة. يعني عشان كنت تعمل الكلام ده مثلا على الفوتوشوب كنت بتاخد وقت طويل جدا. هقول له اعتماد، تمام. هنا في الملء الذكي مثلا هقول له اضف مثلا سفرة طعام فاخرة، ومحتاج صفة مثلا، وصفة حرف ال، ووحدة تلفزيون عليها تلفزيون كده عشان ما يضيفش الوحدة لوحدها. اضيف صفر الطعام وصفة حرف ال، وافصل بينهم ببارتيشن خشبي شيك. واضيف على اليمين وحدة تلفزيون عليها تلفزيون. تمام، خلينا نشوف الكلام ده. ممكن نقول له واضيف تابلو مودرن على الحائط. طيب بص الجمال بقى. بص يعني انت هنا ما عملتش حاجة، ولا 3D ولا فيجواليزيشن ولا الكلام ده كله. في ثانية لو عندك شقتك، عندك مكان كده بتصوره، محل، اي حاجة عايز تجرب عليه فرش، مجرد بتديله ديسكريبشن للحاجة اللي انت عايزها بيعملها لك في ثواني. ممكن اقول له الشاشة خليها تعرض لي مشهد من فيلم كذا، واكتب له التفصيلة دي يعملها. ممكن اقول له هنا ضيف لي مثلا سجادة تانية، ممكن غير لي الارضية الباركيه دي بارضية مثلا سيراميك. يعني اي حاجة محتاجها بتتعمل في ثواني. طيب احنا كان معانا يعني صورة تانية هنا برضو ممكن نضيف فيها سيارة ولا حاجة، بس هي نفس الافكار. هنا مثلا البيت ده ممكن نقول له غير لي الالوان بتاعته، او اعمل لي الستايل مثلا الارش دي مثلا اعملها كذا، او ضيف حاجة، او ضيف ناس ماشية، او حد بص من البلكونة. كل التفاصيل دي برضو في الشغل المعماري مفيدة جدا وهتسهل لك الشغل. بس دي فكرة بسيطة عن الأداة، زي ما قلت لكم هتلاقوها في الديسكريبشن، تقدر تستخدمها طبعا فور فري. وشكرا جزيلا، واذكرونا بقى في دعائكم. شكرا، السلام عليكم ورحمة الله.